البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم غادي نديرو معكم الروز. غنديرو الروز يتسلق وغنديرو مع الدجاج ان شاء الله. غنوري لكم واحد الطريقة زوينة البنات كنديروا الدجاج. درنا الدجاجة هنا، ها هي الدجاجة غسلناها كاملة، هي مغسوله بالحامض ومغسوله مزيان، غنخليوها هكايا، هي راه مغسوله. كاين هنا الدجاجة وعندنا هنا الخضرة، عندنا هاد الخيزو، عندنا جوج خيزيات هنايا، وعندنا ثلاثة البطاطات، وعندنا بصله، وعندنا هاد الروز. البنات، ماشي بندير ليه لي شهر، هاد الروز زوين هو باش غنديرو هاد الروز وغنديرو يتسلق. هذا الروز بسمتي هذا زوين، غادي نديرو يتسلق في الماء ونديرو ليه شوية ديال الزيت ونخليه يتسلق ان شاء الله. نوري لكم الطريقة ديالو. بسمتي فيه كيلو، حنا غنديرو كيلو ديال الروز ديال بسمتي. ها هو البنات، غادي نديرو هنا يتغسل. على حسب البنات، كل واحد داكشي اللي بغا يدير. انا درت هنا جوج زلايف، غادي نديرو ثلاثة، جوج زلايف ونص، وغادي نغسلوه نصبو عليه الماء يتغسل. حيدو فيه داك النشا، نغسلوه مزيان ونحيدو هاد الماء. وغادي نديرو في الطنجره، غادي نديرو يطيب، نديرو ليه الماء، ندير ليه شوية ديال الزيت والملح ونخليه يطيب. غادي نردوه يطيب. نديرو قياس ديال الماء باش يطيب، نديرو الملحة والزويته، نديرو ليه زيت العود وشوية ديال الزيت المائدة وخليه يطيب. غادي نديرو زيت العود، غادي نديرو شوية ديال زيت العود، وغادي نديرو الزيت المائدة. وغادي نديرو الملحة ونخليه يطيب. ونحطوه فوق البصل ونخليه يطيب. غادي نديرو الخضرة في القدرة، غادي نديرو مع الروز، غادي نديرو خيزو ندير مع الروز، وغادي نديرو البطاطا، وغادي نحركو كامل ونخليه يطيب. غادي نديرو اللحم ديالنا الدجاج، هو غادي نديرو في الطنجره. غادي نديرو العصرية، غادي نديرو القرقوم البلدي، نديرو عشق ديال القرقوم البلدي. هنا واحد العشق ديال القرقوم البلدي، غادي نديرو شوية ديال السكنجبير، غادي نديرو الروز والخضره، غادي ندمجو هاد، غادي نحركو هادشي كامل، غنخليه يطيب. غادي نزيدو الملحة، غادي نزيدو بزار، عشق ديال البزار، غادي نزيدو السكنجبير، جوج عواشق ديال السكنجبير. غادي نزيدو الزيت البلدية، نص كاس ديال الزيت البلدية، وغادي نزيدو شوية ديال زيت العود. وغادي نزيدو مع الباقي، غادي نديرو مع البصله، غادي نقطعو البصله قطع الكهرباء، جوج ثلاثة د البصلات. غادي نديرهم هنا ونرجع. هي البصله ديالنا شلطناها، غادي نديرو مع الدجاج. والدجاج غادي نديرو معاه شوية ديال الحامض، نعصرو معاه شوية ديال الحامض. شوية ديال الحامض باش كيجي فيه الحامض زوين في هاد الدجاج. نحيدو هذا، وغادي ندير شوية ديال القزبور، غادي نقطعوه. قزبور ومعدنوس غادي نديرو مع البنات، كيجي فيه زوين كما قلت لكم البنات. ما غاديش نقطعو القزبور، نديرو مع الدجاج. نديرو بحال هكا ديال البنات، بحال هكا القزبور والقزبور والمعدنوس. طبيعي بحال راه غادي نديرو. غادي ندير هادشي فوق البوطه يتشحر، نديرو الدجاج ديالنا يتشحر مع العطريه ديالو، قزبور وزويته. راه كيجي البنات زوين بنين، جربوه بهاد الطريقة مع الرز والخضره كيجي زوين. غادي نمشي نديروه يتشحر. ها هو الدجاج ديالنا كيطيب، بدينا كيطيب. الرز ديالنا طاب ودرناه في الطبسيط، درناه في واحد هذا غنوريه لكم البنات. درناه في هادي، فهاد السبتين هادي باش درناه، ودرناه هنايا، قلبناه هنايا. وها هو الدجاج ديالنا طاب، هو الدجاج ديالنا، هو الدجاج ديالنا. غادي نحطو الدجاج ديالنا. غادي نحط الدجاج ديالنا. هو الرز ديالنا بالدجاج. لا تنساو ليا اللايك والاشتراك وال partage البنات.